ترى هو خوش جهاز، جهاز بلال. شفت الفيديو مالته؟ ما ضرط هذا حتى ب 300 ما يسوى. يلا حاضر سولف. آه ياني، آه ياني، آه يا خصياني. عندما ألبس حذياني تنتفخ خصياني، تطن خصياني من الحر، صار شوب موعني الحر. فيا حبايب قلبي لما نرجع بالمحسن، شنو السالفة؟ السالفة بزمن هذا، زمن الرفاهية وزمن الأدبسيزية وزمن القيد، فيه احترامات للإنسانية. فعندما الشاب يتزوج شابة، كمل لنا النكتة وين؟ تاكل بخريت امك يا شو اسمه هو يا وسام، انت كامش خريتك وتاكل بيه. عاد انا ايش دا احكي؟ انت وسام من تاكل خريتك كله صف عود انشرها على الفيسبوك. كان ما يخبر على القديم. ها يا الاخو. اي فواحد متزوج بهذا وقتنا، تعرف انت البنات والشباب كلهم يلبسون ستريج وبنطلون يا مالهم ابدريج وكابويات، هذا الجنس الامتاط. زين هو اسمه جنس لو شو اسمه؟ جنس. جنس. فواحد متزوج له وحده شابة كتكوتة صغيرة حلوة ونواعمة، الطيز صغير مرتفع لفوق، يرقبها حيل، فمتوليها الميت، الميت مخلفة وليد، خلفت وليد، الوليد عمره صار 4 سنوات. نعم. وعنده 2 خصوات. ترى الكس نفس الحالق، الكس نفس الحالق، مو هاي الزنابة ما ادري الحلفة تعتبر لسان، بس الكس لو بسنون، بسنون اتحدى واحد يقدر ينيجه، لان يقول لك هذا راح يهامش عيري. طيب ما حد يقدر يجرب، لازم تلبس فلاش حديدي. يلا الصليب بالمحاسن. زين. فطبت هي سبحت طفلتي تطلع للسوق، عمرها 4 سنوات، تروح للسوق، سبحت بدلت لس ابني اسكت وليدي اسكت، اقول لابوك، اقول لابوك اسكت، لا يجي ابوك راح اشتري لك لعبه، هذا يعيط ما يقبل يسكت، وصمطته بسطرتين النوب انشلب بالصياح. عاند مثل عاند. مثل عير الغبشه. ايه مثل عير 3.5 من يتوتر. فأخذته للسوق، طبت المحل مال لعاب، قالت اشتري له لعبة، عسى وإن تتحرف بلابيطه يسكت. قالت له بالمحل، قالت له بالمحل عيني بشي شلون لابسه ستريتش، تيشيرت ديوس مرتفعه صغار، طيز مرتفع. قالت له عيني متعيط بي بلكي تسكت، هذا بس يعيط ما يقبل يسكت. هاي شافت فرله بطيزه ما تشري، قال لك اسكت لاني شمك. قالت له عيني هذا ما يصدق، هلا يشوف بعينه. قال لها دق 10، دق 10، دق 10، ارفع 5، ارفع 5، ايديها 10، ارفع 5. تنعت ماطة بيها، بس السالفة تقول ما دي صلقة طماطة بالطيز ما بالكس. الوليد قال له عب جار له الرشاش لعابة. تخلت تزوجت. اقطع.